ان شاء الله كامل تكونوا بخير، صحاح ومهنيين. وقت ما طلع عليك اختي العزيزة هاد la vidéo، ان شاء الله يلقاك كلك طاقة وايجابية ونشاط وحيوية. ربي يحل اياماتكم كيما هذه التحلية. ديري j'aime، خلي تعليق شباب، ومرحبا بك اختي العزيزة. اليوم درت لكم تحلية بزاف بنينه، ال flan تاع crème caramel، ما كاش فينا اللي ما يحبوش، الكبير والصغير. الوصفة التقليدية، يعني الوصفة ماشي بال flan انما تبعي باش. في كاسرونه درت j'aime، ان شاء الله تزهلك ليا. في كاسرونه درت كاس ماشي معمر تاع السكر وخليته يتكرمل يولي كراميل. ما تخلطيه ما تحركيه ما والو، غير بالكاسرونه حركي حركي ولا بالمغرف تاع الحطب حتى يولي كراميل، هذاك اللون ال marron ماشي هذاك الكحل. بعسيها بلاكي تنحرق لك. ومن بعد في récipient واحد اخر درت 4 حبات تاع البيض، درت مغرف كبيرة تاع la vanille، ولا عندك بودر ديري بودر. انا درت قريب 2 مغارف، اكو على بالكم ريحه البيض. ومن بعد حطيته بجهة، جبت ال moule تاعي ولا les verrines ولا اي عفسه راح ديري فيها ال flan تاعك، درت فيها الكراميل تاعي، درت في ال moule هذا تاع المسكوتشو، شفتوا اللون اللي تحصلت عليه. ومن بعد دورت هكا هكا باش يجي بالكم على بالكم بلي الكراميل ديقه. سقمتو هكا بيه وخليتو بجيه. في نفس الكاسرونه هذيك اللي طيبت فيها الكراميل درت نص شكاره تاع الحليب وخليتها تغلي عادي تغلي، وهذاك الكراميل bien sûr راه رايح يذوب. نعاود نولو للبيض، درت 4 حبات تاع البيض، 2 مغارف تاع la vanille poudre ولا سائله كيما تحبي، ودرت معاها 4 مغارف تاع سكر عادي حبيبات، وخلطوها بال fouet هكذا. ومن بعد من جهة واحدة اخرى هذاك الحليب تاعي وغلا، زدت ندير عليه مغرف كبيرة تاع la vanille، نخلطها ونبداو غير بالعقل نضيف هذاك الحليب على البيض ديالي هذاك اللي كنت وجدته، ونخبط بالعقل حتى نكمل كامل الكمية هذيك تاع نص لتر تاع الحليب. voilà ساهل، تبعي برك الخطوات الناجح، واش نقول لك بزاف بنين. ومن بعد حكمت سنيوه معاك اللي تدخل لل four، درت فيها شوية ما وحطيت ال plat ال moule تاعي اللي كنت درت فيه الكراميل من قبل. نتوما تقدروا، انا درت هكا كبير، نتوما تقدروا ديروا les moules صغار هكا individuels كل واحد وحده. وفرغت هذاك الخليط كامل، نديرها في ال four 45 دقيقة طيب، باينة يحمروا الحواف، تنشف هي شغل تنشف تولي كيما المسكوتشو ناشفة. هاي لي كيفاش جات، شعلت لها يا ربي 2 دقائق ولا 3 من الفوق. كي تدخلي cure-dent ولا حافصه هكا تخرج ناشفة، c'est-à-dire نشف وطاب. خلوها في ال frigidaire maximum 4 سوايع، انا 4 سوايع ونص كانت هايلة. ومن بعد جيت نقلبها معاكم هنا، شوفوا في الحواف سقموهم كامل هكا بالموس باش تنقلب facilement. خبطوها شوية ومن بعد اقلبوها في ال plat اللي راح تقدموه فيه. وفي الاخر شوفوا البنات قلبتها خرجت ليه ليه الشكل يشهي والبنه ما نحكي لكمش. شوفوا لي ذاك الزين، مقادير اقتصادية، وانتي لا درتي تحلية لوليداتك يفرحوا بيها، ما تخليهمش هكا يشوفوا منا ولا ساهل. قلت لكم شانو هما مع ام سيرين، الساهل والبنين. مقادير اقتصادية، السكر عندك في الدار، الحليب عندك في الدار، ما كاش منها ما عندكش البيض تشري على 3 حبات ولا 4. هاولي كيفاش جاو، bien sûr خرجتو لبرا لازم نصور هاو كيفاش جا. ودوكا نقسم لكم تشوفولي كيفاش جا من الداخل، روعه. ابن التحليات الاقتصادية اللي راكو تراطو فيهم. اختي العزيزة لا لحقتي لهنايا الدقيقة هذه، خلي تعليق شباب وديرتي j'aime باش تزهالك ليا. شوفوا لي البنات يترعد يا مولاي، ال flan يلقلق يترعد. شوفوا لي انا كي ندير عفسه وتعجبني وتجي بنينه وطير في السما نموت بالسعادة. و de toute façon الوصفات اللي جبتهم لكم كامل ناجحين عن تجربه. نديكوروها هنا باش حبيتي ديري تشينا les fruits اللي عندك. شوفوا البنات كنت تشوفوا كيف هو يترعد، خفيف وبنين روعه. من انجح الوصفات تاع ال crème caramel وال flan هذا اللي راكي رايحة ديري به حاله في رمضان، surtout لا درتي لهم هكا individuel كل واحد وحده، قمة. انا كليت. واو روعه، الله يبارك. جربيه ماكش راح تندميه. اختي العزيزة نقول لك باللي تحلية ام سيرين على قناة شنو هما sûr بنان. هذا ما كان، سلام.